بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو مخصص لشرح درس لا ريزوليسيون دو بروبليم باغ لا ريشيرش. دونك كبداية la recherche joue un rôle clé dans l'intelligence artificielle. Ces algorithmes fournissent la base conceptuelle de presque toutes les approches à l'exploration systématique des espaces d'état. Donc bien sûr, les problèmes, la résolution de problèmes de recherche implicitement un espace d'état اللي نرشيو فيه. دونك عندي دي زيتا هما المكون الاساسي تاع طريقه حل لي بروبليم بار لا ريشيرش. دونك تيرمينولوجي ايتا هي اللي هضرنا عليها من قبل. ديسكريبسيون دو موند ريلاتيفمون او بروبليم كونسيديري. دونك هي ريبريزونطاسيون تاع البروبليم او بيان ديسكريبسيون تاع البروبليم سو فورم دي زيتا. دونك حنا ما بين قوسين برك كما قلنا في الدرس. درس اليوم ماهوش موضوع لا ديسكريبسيون تاع لي زيتا ولا لا ريبريزونطاسيون تاع لي زيتا اللي جينيرالمون ابسط مثال على ذلك انه نستعمل لي دو تيب دو لوجيك بروبوزيسيونيل اي لوجيك دو بريديكا. دونك حنايا نهضروا حنايا كي عندنا ان بروبليم ديجا لا بريزونطاسيون ديجا في ولا ديجا واجده. ensuite نحوس على la résolution du problème كيفاش نحل البروبليم. donc espace des états ou espace de recherche ensemble de tous les états possibles ممكنة. action opération permettant de changer l'état كيف ننتقل من état لإيتا. chemin séquence d'états reliés par des actions. exploration processus de calcul qui consiste à déterminer une séquence d'actions permettant d'atteindre une solution. La stratégie, choix de la prochaine action à entreprendre dans le processus d'exploration. Donc, هذه la stratégie اللي نهضروا عليها في هذا الشابتر. Comment choisir à partir d'un état. On suppose qu'à partir d'un état quelconque, il est possible d'atteindre plusieurs états possibles. Donc, comment choisir un état parmi ces états اللي نسميناها la stratégie de recherche اللي راح تكون موضوع الدرس تاع اليوم. Donc, explorer l'espace de recherche, déterminer une séquence d'actions qui permet d'atteindre le but. Donc, هذه معناها la recherche. Donc, كي نهضروا على la recherche, les structures de données اللي مربوطين مع la recherche هما الجراف والاربر اللي ديجا معروفين من قبل. Donc, كتذكير برك, les graphes, un graphe est un ensemble de nœuds qui sont reliés entre eux par des arcs. Mathématiquement, un graphe est représenté par un couple de deux ensembles J, X, Y. X هما les sommets, U هما les arcs. Les arbres, un arbre est un graphe connexe sans cycle, il a donc un moins un arc. On peut donc dire qu'un arbre est un graphe qui connecte tous les nœuds entre eux avec un minimum d'arc. Donc هذا تعريف فقط بالنسبة للزعبر الجراف. احنا ما يهمناش التعريف تاعهم, يهمنا الاكسبلوراسيون تاعهم ولا لا استراتيجي ديكسبلوراسيون تاعهم. دونك هذا اكزامبل تاع ان اربر دو ريشيرش. لو جو تاع المشهور بزاف. عندي ان انسامبل دو كاري اوردوني دو 1 à 15 في ان كاري اللي يقدر يحتوي على 16 سو كاري. دونك واحد راح يكون اسباس فيد. دونك باغ اكزومبل في ليطا هذه لي زاكسيون بوسيبل ان ديبلاسي ان اكسيون une tuile ولا يسموها une tuile ولا un carré horizontalement ou bien verticalement. Par exemple, نقدر نديبلاسي 4, نقدر نديبلاسي 3, نقدر نديبلاسي 12, نقدر نديبلاسي 8. دونك هذا اللي خرجنا لي 4 سوزيتا تاع ليطا هذه ولا لي 4 فيس تاع ليطا هذه. دونك هنايا في الحالة هذه حركنا 3, الحالة هذه حركنا 4, الحالة هذه حركنا 12, الحالة هذه حركنا 8. دونك ensuite راح نكمل مع الاربر دو ريشيرش تاعي. شاك فوا نحرك ندير كامل لي زاكسيون بوسيبل ونشوف حتى نلحق ليطا اوبجيكتيف. عفوا. دونك لو جو تاع لو تيك تاك تو جيم 3. دونك هنايا لو جو تاع اكس والكاري هذاك شغل يدير
un lien, une ligne horizontalement ولا verticalement ولا diagonale. Donc أول algorithme اللي راح نشوفوها exploration en largeur d'abord ولا breadth first search اللي اختصارا نسموها البي اف اس، معروفة جدا. développement de tous les nœuds au niveau 1 avant de ceux du niveau 1 plus 1. دونك هنا في الحالة هذه لازم نكسبلوتي ولا نفيزيتي لي نو دو نيفو 1 قبل ما نفوت للنيفو 1 بلس 1. طبعا لي نيفو كي نهضروا على لي نيفو نهضروا على العمق في الاربر. نعطيكم مثال باغ اكزومبل، هذا النيفو الاول وهذا النيفو زوج وهذا النيفو الثالث. على هذا باغ اكزومبل النيفو زوج لانهم عندهم نفس البعد من الراسين. الراسين هو هذا، عندهم نفس البعد، نفس الشيء بالنسبه لهذو ربعه هذو عندهم نفس البعد من الراسين، دونك ينتميو لهذا نفس النيفو. دونك الالغوريثم واش غادي يقول لي ديفلوبمون دو تو لي نيفو 1 افون دو باسي دو نيفو 1 بلس 1. انا راح نبدا بالا، انسويت بي او بيان سي كيما نحب، بي او بيان سي مادام راهم في الميم نيفو كيما نحب. دونك انسويت اذا كان بديت بالبي انسويت سي راح نبدا بالدي او اف جي. اذا كان بديت ا سي بي لازم نجيب لنا جي اف او دي. دونك فرونتيير امبليمونتي بار ان فيل فيفو فيرست ان فيرست اوت. دونك لا فرونتيير ولا ذا فرينج اللي هي مكون اساسي في لي زالغوريثم دو ريشيرش، هي لا ستركتور دو دوني اللي ننسيري فيها لي زيتا اللي راهم اون اتونت دو تريتمون. اكزامبل، دونك عندي هذا الاكزامبل هذا اللي راح نستعمله في كامل لي زالغوريثم دو ريشيرش. دونك هذا البروبليم ريالمون راه موجود هكذا سو فورم دو جراف. عندي ليطا اس ستارت وجي اوبجيكتيف، جي اوبجيكتيف ولا جي جول. دونك كيفاش راح تتصرف الالغوريثم بي اف اس في هالحاله هذه بريث فيرست سيرش. طبعا في الحاله دي راح نبدا بالاس اللي هو راسين. دونك اونسويت لي فيس تاع الاس عندي دي والاو والبي، هاو راه دي والاو والبي. دونك الشبع مع نهضر الياترالمون نقدر ندير او دو بي بي او دي دي او بي اكسترا. انسويت لي فيس تاع دي عندي بي سي او، تاع الاو عندي بي اش والار، تاع البي عندي كيو اكسترا. نهبط مع لاربر دو ريشيرش. دونك نشرحوا مع بعضنا مفهوم دو فرينج ولا لا فرونتيير. هاي على فرينج دوك قلنا امبليمونتي سو فورم دو فيفو فيرست ان فيرست اوت. دونك هذه هي الفيفو تاعنا. في البدايه راها فارغه فيد. دونك راح نبدا اول اطار ننسيريها هي اس. دونك في البدايه عندي غير اس، ما عندي اوكان شوا. دونك راح نسيبريميها من لا فيل ولا ذا فرينج، نسيبريميها من فرينج ونتريتيها. باسكو نتريتيها ندير بها واش نحب، معلابيش انا الالغوريثم. دونك جينيرالمون راح ندير ان فونكسيون دو تيست اسكو سيستم ايتا اوبجيكتيف او بيان نو. دونك اونسيت ننسي 3 فيس تاعها اللي هما بي او دي. دونك بي او دي لاحظوا بلي انسيتهم لوردر هذا. عندي بي او دي لي 3 فيس تاع الاس. دونك اس سي نيفو 1، ensuite هادو نيفو 2. ensuite راح نبدا بالدي. الدي راح نتريتيها وننسيري لي 3 فيس تاعها او سي بي. او سي بي تلاحظوا بلي انسيريتهم بعد البي والاو. دونك ليسونسيال البرانسيب انه فيرست ان فيرست اوت. دونك هادو البي والسي والاو انسيريتهم غير هذاوين، هادو البي والاو موجودين من قبل. دونك بريوريتي بالنسبه لهادو، بريوريتي لهادو سوا بي سوا او. دونك اكسيتيرا. ونكمل مع الالغوريثم حتى نلقى ان ايطا او بيا الالغوريثم تاعي تكونفيرجي. دونك في الحاله هذه لا ريشيرش اون لارجور دابور راح تخرج لي لو شوما راح يخرج لي اس دي او بي سي او اكسيتيرا حتى نلحق ليطا
دوك خصائص الالغوريثم بريدفيرس سيرش بروبرتيز ولا بروبرتي ولا دونك لا كومبلكسيتي. دونك هذا سي ان ريبريزونطاسيون سيمبوليك دو لاربر دو ريشيرش. دونك عندي هذا هو لا راسين. دونك بي سي لو فاكتور دو برانشمون. واش معنى فاكتور دو برانشمون؟ سي لا موين دو نومبر دو فيس دو شاك نو، يعني معناها المتوسط تاع لي فيس تاع لي نو في لاربر هذه. دونك اذا كان متوسط نقولوا بي تساوي 3، يعني على الاقل شاك نو عندها 3 فيس. دونك واش معناها؟ معناها في النيفو 1 عندنا ان سول نو، في النيفو 2 مادام قلنا متوسط هو بي عندي بي نو. في النيفو اللي بعدو شاك نو من البي هذوك عنده ان اوتر بي نو معناها بي كاري. دونك حتى النيفو اس معناها بي لا بويسونس اس، النيفو ان بي لا بويسونس ام اكسيتيرا. دونك اذا كان عندي بيان سور هنا كما ملاحظه برك في ان بروبليم في الموند ريال نقدر يكون عندي بليزيور سوليسيون بوسيبل. مي لي سوليسيون هادو راهم ديفيرون في ناحيه الكاليتي تاعهم. كاين سوليسيون احسن من سوليسيون. دونك هنا في الحاله هذه اذا كانت لا سوليسيون اول سوليسيون موجوده في الاربر موجوده في النيفو اس. في النيفو اس دونك هنا في الحاله هذه لا كومبلكسيتي من ناحيه لو طون دو كالكيل هي او بي دو لا بيسونس اس. بي دو لا بيسونس اس نومبر دو نو في النيفو اس. دونك هذا يعني راح نتريتي كامل لي نو قبل ما نلحق النيفو لا بيسونس اس. دونك هي في الحقيقه لو نومبر دونيتي دو طون باه نلحق لا سوليسيون هي بي دو اس بليس بي دو بي لا بيسونس اس بليس بي لا بيسونس اس موان 0 بليس بي لا بيسونس اس موان 2 بليس بي لا بيسونس 2 بليس بي بليس 1. هادو كامل هما لو نومبر اكزاكت دونيتي دو طون. في لا كومبلكسيتي كيما تعرفوا عليها راح نديو اكبر قيمه هي اللي بي لا بيسونس اس. لا طاي تاع لا فونيتر توجور تلاحظوا بلي لا فونيتر تشد لي العرض تاع الاربر. اذا كان عندي الاربر بالشكل هذا راح تشد لي النيفو هذا اللي راني فيه. هذا كامل راح يكون اورجستري في لا فرونتيير ولا في الفرينج. دونك لا طاي تاعها من ناحيه الاسباس هي او بي لا بيسونس اس. هذه هنا فريمون ماهيش كيما الاخرى بي لا بيسونس اس بليس بي لا بيسونس مانزا. هذه اكزاكتومون او دو بي لا بيسونس اس. دونك اسكو الالغوريثم راها كومبليت. دونك اسكو الالغوريثم راها كومبليت. اش معنى كومبليت؟ معناها اذا كان البروبليم تاعنا عنده ان سوليسيون، يعني ديما اللي عنده سوليسيون، اسكو الالغوريثم بي اف اس عندها ان غارونتي بلي تلقى لنا لا سوليسيون هذه. تلقى لنا لا سوليسيون هذه بيان سور في الحاله هذه الالغوريثم راها كومبليت. s'il existe une solution S, s'il existe une solution alors S طبعا نعمل فيرجيل alors S يعني النيفو اللي موجود فيها لا سوليسيون بوتيتر فيني. الالغوريثم بي اف اس ماشي بي اس اف لا تروفي سيرمون. دونك في الحاله هذه نقولوا كومبليت. اسكو الالغوريثم راها اوبتيمال؟ وي فريمون اوبتيمال. نقدر نشوفوا هنا باغ اكزومبل من الشومه هذا ولا لا فيغور هذه. دونك عندي لا سوليسيون هذه الاولى، لا سوليسيون هذه الزوجه. دونك طبعا هذه لا سوليسيون هذه الاولى هي الاحسن له لانها اقرب للراسين. اقرب للراسين واش معناها؟ معناها النومبر داكسيون اللي نكزيكتيهم باه نلحق لا سوليسيون هذه اصغر من النومبر داكسيون اللي نكزيكتيهم باه نلحق لا سوليسيون هذه. دونك هذه احسن لان النومبر داكسيون تاعها اللي نلحق لها اصغر من النومبر داكسيون اللي راح هذه. الالغوريثم بي اف اس راح تباركوري لاربر اوريزونتالمون هكذا، يعني اون لارجور حتى يخلصوا لي نو حتى يخلصوا لي نو. دونك سي فورسومون راح تفوت على لا سوليسيون هذه قبل هذه. دونك راح تلقاها اوبتيمال. سول موسيتو لي زارك اون لو ميم كو. بيان سور في الحاله هذه لي زارك ما عندهمش ان كو. اذا كان عندهم كو سي ان اوتر استوار اللي راح نشوفوها في نفس الدرس تاع اليوم. دونك هذا اكزامبل سيمبوليك بالنسبه للبي اف اس. دونك ان روبو كيشيرش انا
دي ديامون. دونك في باش مجموعة من الأتربة. تلاحظوا بلي راح يشيرشي اون لارجور دابور، شاك فوا راح ينقص من الاخر، ينقص ثاني الحد يلقى ديامون. طبعا في الحالة هذه ديامون احنا ما ديامون نفهمها كوم سوليسيون، يعني ديامون هذه والله هذه والله هذه آه كيف هو كامل دي سوليسيون، وإنما هذه أحسن لأنها أقرب طراسين، لأنها نومبر داكسيون اللي تسحقهم تكون أصغر. دونك هذا اكزومبل على لو طون دو كالكيل. العيب تاع الالغوريثم هذه هو لو طون دو كالكيل بزاف. دونك بيان سور هادو لي ستاتيستيك هادو شويه اونسيا على بها نشوفو النومبر تاع لو طون كبير بزاف. دونك اذا كان عندي بروفوندور 8 10 قوة 9 نو 31 اور، دونك 2 بروفوندور 12 لا بيسونس 13 35 اون. دونك مالغري بلي ستاتيستيك قدام شويه بصح يقدروا يعطيونا ان ايماج على تصور على الوقت اللي تاخذه البي اف اس. دونك ان اكزومبل détaillé un problème atteindre le rectangle rouge à partir de vert. donc on suppose بلي نحوسو نحلو البروبليم هذا كيفاش ننتقل من المستطيل الاخضر هذا المستطيل الاحمر. طبعا نقطة الانطلاقة هي المستطيل الاخضر. عندي 4 اكسيون بوسيبل. باغ اكزومبل اذا كان هذا باغ اكزومبل الخريطة هذه، عندي سواء نروح ادروات، سواء نروح en bas, soit à gauche, soit en haut. Par exemple, من 38 نقدر نروح على 39 ولا 44 ولا 37 ولا 32. دونك بيان سور في الحالة هذه راح نفيكسي ان اوردر بالنسبة لي زاكسيون. ما نبقاش شاك فوا نخلط، يعني نبدا بالاكسيون الاولى ولا الزوجة، ولا نفيكسي ان اوردر باه يكون ترافاي هوموجين. ميم اذا كان ترافاي اوتوماتيك رياليزي بار ان اورديناتور لازم يكون نفس الاوردر في شاك ايتاب. راح نخير هذه لاكسيون نيميرو 1، لاكسيون هذه نيميرو 2، هذه 3، وهذه 4. هذه 4. دوك يعني من 38 اول كاري اللي راح نفيزيتيه هو 44. دوك طبعا في الحاله هذه ماناش نهضروا على ريبريزونطاسيون دو بروبليم، حيت ريبريزونطاسيون دو بروبليم تقدر تكون تري فاسيل. نعطيكم مثال باغ اكزومبل tous les rectangles bleus هذو نقدر نعطيهم ان شيفر كامل 1 1 1 1 1 1 اكسيتيرا، وهذا الانيسياليزي هذا نعطي له 0، وهذا لوبجيكتيف نعطي له ناقص 1. شاك فوا نكون في ان ريكتونغل نفيريفي لا فالور تاعو اسكو يساوينا ناقص 1 ولا ما يساويش. اذا كان لقيتو يساوينا ناقص 1 راني في لو ريكتونغل اوبجيكتيف، اذا كان ماش ناقص 1 نكمل الالغوريثم. دونك انا رقمته برك هكذا 1 2 3 4 باه نفهم لو ديرولمون تاع الالغوريثم. دونك اول حاجه لا راسين سير 38 لا راسين تاع الاربر. دونك اول واحد راح نزيد فيزيتي هو 44. دونك تلاحظوا بلي الاربر دو ريشيرش بدات تخرج لي. ensuite 39، ensuite 32، ensuite 37. دونك تلاحظوا اللي ابارتير دو ليطا انيسيال راسين هذه شفت كامل لي زيتا بوسيبل على حساب لا ديفينيسيون تاع البروبليم. هاي وراها لي زاكسيون بوسيبل. تقدروا استعملت في الحاله هذه بي اف اس. دوك البي اف اس تلاحظوا باللي بديت بالنيفو الاول اللي هو راسين، انسويت النيفو الزوج كامل لي فيس تاع راسين. انسويت نرجع عملنا ال 44، نبدا بال 44 نشوف لي زاكسيون اللي يقدروا بوسيبل يخرجوا لي من اذا كنت البوزيسيون تاعي لاكتويال هو 44. دوك من 44 عندي 3 ريكتونغل بوسيبل. عندي 34 50 45 38 ما كان له يعني ديجا فيزيتو، انا كان له نعاود نرجع ليه طبعا باستعمال لوردر هذاك اللي شفناه من قبل. اول حاجه نبدا بال 50، ensuite 45، ensuite 34. 50 45 34. دوك نفس الشيء بالنسبه ل 39. 39 عندي دو زاكسيون بوسيبل برك اللي هما ال 40 و 33. 40 و 33 موراهم. دونك انسويت 32 عندي دو زاكسيون برك
27 و 31 عمرهم 27 و 31. 37 عندي غير اكسيون وحده فريده اللي هي 31 اللي هي 31. لاحظوا باللي لا ريشيرش تاعي راه من ليطا انيسيال زايد غير يتوسع شغل دي فورم دو سيركل، زايد غير يتوسع هكذا على بنفس البعد على ليطا انيسيال. شاك فوا يتوسع حتى نلحق ليطا اوبجيكتيف او بيان لا كونفرجونس تاع الالغوريثم. دوك نكمل. طبعا في الحالة هذه راح نرجع للسيكونس. السيكونس عندها 3 ريكتونكل بوسيبل 49 56 51 بيان سور باحترام لوردر راح يكونوا 49 56 51. طبعا هنايا لوردر ماشي هكذا لوردر 56 51 49. تفهمنا بلي با دروات او غوش. دونك انسويت 45 عندها ان سول ايطا اللي هي 46. انسويت 34 عندها ان سول ايطا اللي هي 42. انسويت ال 40 عندها دوز ايطا اللي هي ال 41 اي 34. ال 41 اي 34. 34 بيان سور هنا راح نفيريفي اسكو سيت ان ايطا اوبجيكتيف. في الحالة هذه وي 34 ايطا اوبجيكتيف. دونك الالغوريثم حبس لا ريشيرش تاعها. هذا هو لو ديرولمون تاع الالغوريثم بي اف اس. في الحالة هذه لاحظوا بلي جبناها بار نيفو. اول نيفو هو لا راسين وحده، انسويت هادو ربعة وحدهم، انسويت هادو وحدهم، انسويت هادو حتى لحقنا لقينا ليطا اوبجيكتيف. بيان سور في الحالة هذه كي لقينا 34 لو ريزلتا تاع الالغوريثم لا سيكونس داكسيون اللي سمحت لي ننتقل من ليطا انيسيال ليطا فينال اني نشوف هذه 34 اللي هي ايطا اوبجيكتيف من لحقت ليها من 40. هذه لاكسيون الاولى من 40 من لحقت ليها من 39. انسويت من 39 لحقت ليها عن طريق ليطا انيسيال اللي هي 38. هذا هو لو شوما لو ريزلتا تاع الالغوريثم. دونك من 38 ل 39، من 39 ل 40، من 40 ل 34. هذا هو الشيما ريزلتا. دونك هذا كومبلي ليسباس دو ريشيرش تاعي لي اكسبلواتيتو الريكتونغل هذا الكبير هذا كومبلي هو ليسباس دو ريشيرش بوسيبل. هادو الفير هادو ليسباس دو ريشيرش لي فيزيتيتهم، وهذا بالاحمر هذا الشوما هذا بالاحمر هو لو شوما ريزلتا. La deuxième algorithme c'est exploration en profondeur d'abord depth first search. دونك هي اللي نعتبروها اخت البي اف اس breadth first search، اختها الصغرى ولا الكبرى كما تحبوا. depth first search développement de nœud le plus profond de la frontière de l'arbre de recherche. هاد الخطرة ما نروحش اون لارجور، راح نروح اون بروفوندور يعني من ا باغ اكزومبل نروح مع البي ومن بعد انسويت الدي انسويت الاش انسويت نرجع للدي هذا عنده البي انسويت نرجع للبي هذا عنده الاو الاو عنده الجي الجي عندها كا انسويت نرجع للسي من هنا السي. شفتوا كملت هذا الكوتي من النابل رجعت للسي هذا. دونك فرونتيير ولا لو ذا فرينج امبليمونتي بار ان بيل او بيان بيل. لي استراتيجي اللي فيها ليف لاست ان فيرست اوت. دونك كاينه التيرناتيف فونكسيون ريكورسيف اللي نستعملوها بزاف في البي اف اس امبليمونطاسيون ريكورسيف. نفس ليكزومبل هذاك ليكزومبل اللي شفناه من قبل كيفاش نلحق من الاس للجي باستعمال دي اف ال. دونك في الحاله هذه في البدايه عندي غير اس وحده برك اس. دونك اونسويت راح نخير بواحد من اللي فيس تاوعو. دونك هنايا ما عنديش اون اوبليغاسيون دونك راح نخير كالكونك. راح نخير دي نسيريه في لابيل. دونك عندي دي انسويت دي بيان سور كي نسيري اس راني ديجا تريتيتو اسكو راهو ايطا اوبجيكتيف ولا ماهوش. دي نفس الشيء بالنسبه لدي راهو ايطا اوبجيكتيف ماهوش. مادام ماهمش راني نكمل الالغوريثم دو ريشيرش تاعي. دونك انسويت بعد دي عندي البي والاو والا. انسويت الا سيت ان في ما عندهاش لي فيس تاعها راح نحيها ونقول كملت لا ريشيرش تاعها. نفس الشيء بالنسبه للبي بي كامل لي فيس تاعو كملتهم دونك راح نحيه. نرجع للدي نشوف اسكو لي فيس تاعو كومبلي راني فيزيتيتهم ما فيزيتيتهمش. دونك مازال لي سي والاو راح نسيري السي اكسيتيرا نسيري السي وبعد السي نشوف عندها الفيس ا
نزيد نفيزيتي الأ، من بعد الناحية الأ، من بعد الناحية سي، نرجع للدي، نلقى عنده الأو، نزيد الأو، اكسيتيرا. دونك لا ريشيرش اون بروفوندور دابور في الحالة هذه راح تروح A B D H I E J K C F L M G N O. بيان سور في الحالة هذه ستان شوا برك، قادر واحد آخر يقول لي أنا نروح منها A C من بعد F من بعد L M من بعد G N D اكسيتيرا. تبع الألغوريثم دو ريشيرش. نفس الشيء ديت فيرست سيرش. اذا كان فرضنا باللي هذا لا فيغور اللي تسيمبوليزينا الالغوريثم دي اف اس، عندي دو سوليسيون ثاني كما قبل. اسكو الالغوريثم راه كومبليت ولا ماهيش كومبليت. دونك هنايا في الحاله هذه عندنا ان كونديسيون با تكون كومبليت، ليكزيستونس دو سيكل بوز ان بروبليم. دونك هنايا ما لازمش لاربر دو ريشيرش تاعي ولا الجراف دو ريشيرش تاعي يكون فيها ان سيكل لانه راح نبقى ندور فيه الى ما لا نهايه، والله لازمني نحسن دي اف اس بان ميكانيزم دو ديتكسيون دو سيكل، ان ميكانيزم دو ديتكسيون دو سيكل دون لو جراف. لا كومبلكسيتي دو طون بور دي اف اس. دوك دي اف اس لا كومبلكسيتي دو طون تاعها dépend du critère de la complexité, car si la DFS n'est pas complète, le temps de calcul sera infini, sinon la complexité égale à O ب لا بيسونس ام، ب لا بيسونس ام. الام اللي هو لو اللي لقينا فيه اول سوليسيون تصادفنا في الاربر دو ريشيرش. لا كومبلكسيتي تاع ليسباس اللي هي بوان فور تاع الالغوريثم هذه. دونك او بي فوا ام، ديريكتومون بي فوا ام ماشي لا بيسونس. هذه كومبلكسيتي مليحه جدا من ناحيه ليسباس. اوبتيمال، اسكو الالغوريثم راه اوبتيمال؟ بيان سور في الحاله هذه الالغوريثم ماهيش اوبتيمال. تلاحظوا باغ اكزومبل هنا عندي دو سوليسيون. الالغوريثم راح تلقى لي لا سوليسيون اللي جايه في لا كوتي دو ريشيرش اللي بدينا فيها. دونك هذه لا سوليسيون هذه هنايا احسن من لا سوليسيون هذه، بصح الالغوريثم راحت اون بروفوندور حتى لقاتنا هذه لا سوليسيون هذه الاولى. قادر واحد يقول لي كون بدينا من ارض رباط راح نلقاو هذه لا سوليسيون هذه احسن. طبعا هنايا في ولات قضيه الزهر. دونك احنا نهضروا دي مانيير جينيرال، دي مانيير جينيرال قادر نطيحوا في كا وين كاينه سوليسيون احسن من لا سوليسيون. الالغوريثم دي اف اس تلقانا لا موفيز سوليسيون. هذا الشيء هذا ما شفناش في البي اف اس. البي اف اس مستحيل طيحنا بالكا هذه. دونك في الحاله هذه ماهيش اوبتيمال. اون فا تروفي لا سوليسيون لا بلي غوش في الحاله هذه، لاننا رحنا اون بروفوندور بالكوتي غوش. دونك هنايا في الحاله هذه عندي ساي سيمبوليزي الالغوريثم دي اف اس. دونك تلاحظوا باللي هذا الروبو هذا رايح اون بروفوندور مالغري اكوتي كاينين دي سوليسيون اقرب واحسن. لا تروازيام الغوريثم لا ريشيرش ا كو يونيفورم كوست سيرش. دوك هنا في الحاله هذه راح يدخل لنا كو لا لي زاك تاعنا يكون عندهم ان كو. دونك ديفلوب لو نو ايو لو كو لو بلي با جي دو ان يسمينا جي دو ان. جي دو ان الى سوم دو كو دوبوي لا راسين دو نو ان. دونك هذه ملاحظه جدا مهمه. دونك عندنا الكو تاع لي زارك. دوك باغ اكزومبل اذا كان حابين نحوسوا على الكو تاع لو هذا او هذا، الكو تاعو هو مجموع لو كو تاع لي زارك حتى لا راسين، حتى لا راسين كيما حتى لا راسين. لو شوفان اللي لحقنا ليه الاو نتبعوه حتى لا راسين ونجمعوا لي كون. دونك نشوفوا مثلا ليكزومبل frontière implémentée par filtrée sur le con équivalent à largeur d'abord si le coût d'exaction est متساوي ولا كامل يساوي واحد. دونك هي نفسها البي اف اس، وانما في الحاله هذه دخلنا الكو. اكزومبل عندي لو ستارت اس ليتا اوبجيكتيف جي. دونك انسويت ديفينير لا فرونتيير سي فيلتريي بار لو كو. في البدايه عندي هنايا لو كو تاعو هذا راسين الكو تاعو زيرو. انسويت دي 3 مي جبتها من الجراف. الاو عندي 9 والبي عندي 1. بيان سور في الحاله هذه راح نسيري لي في سيرو كومبلي دي و بي. لاحظوا باللي عندي لو كو تاعهم 1 9 3. طبعا راح نشوازي هذا البي. دونك من البي راح يخرج لي بي
الكو اللي هو في الحقيقة هنايا في هادي الكو تاعو سي راه الكي عندي الكو تاعو 15 زائد واحد من البي عندي 15 ومن البي اس عندي واحد، 15 زائد واحد هي 16 لأنه قلنا الكو هو المجموع مجموع الكو تاع لي زارك من لو نو كورون حتى لا راسين باتباع لو شوما هذا اللي رانا فيه. دونك انسويت هنايا عندي 16 9 3 بيان سور راح نخير دي دي راح يخرج لي 3 نو اللي هما البي والسي والاو البي والسي والاو 4 11 5. دوك راح نشوف باغ اكزومبل اس دي بي نلاحظوا بلي بي دي هو واحد زائد دي اس 3 تخرج لي 4. نفس الشيء بالنسبة للسي سي دي سي دي وراها سي دي سي دي عندي 8 زائد 3 تساوي 11. نفس الشيء بالنسبة للأو الأو دي عندي 2 زائد 3 تساوي 5 اكسترا. تكمل الالغوريثم بهذه الطريقة حتى نلحقو l'objectif تاعنا. دونك لا فيغور اللي تسيمبوليزينا لا ريشيرش يونيفورم كوست سيرش لا ريشيرش اكون كو يونيفورم اختصارا اي اس اس. دونك تلاحظوا بلي هذا هذو المنحنيين يمثلون لو كو. دونك الالغوريثم راح تلقى لنا لا سوليسيون الاولى احسن من ناحيه الكو. تلاحظوا بلي هذه لا سوليسيون هذه مالغري بلي هي اقرب من راسين بصح موجوده في اسباس وين الكو تاعها اكبر من هذه مالغري هذه جايه بلي بروفون. دونك هذه لا سوليسيون اللي راح تكون احسن وتلقاها لنا الالغوريثم. لا كومبليتيد وي الالغوريثم راه كومبليت كونديسيون يكونوا كامل لي كو تاعهم اكبر من صفر، لانه اذا كان عندي ان كو اصغر من صفر راح يدير لي ان بروبليم نجمعو مع ان كو بوزيتيف راح يلغيو بعضهم. لوبتيمال وي الالغوريثم راه اوبتيمال. دونك تقدروا تشوفوا لابروف تاعها في لي ليفر مشهور جدا. هذا لابروف تاعها مشهوره جدا. دونك هنا نفس البروبليم اتندر ليتا تندر لو ريكتانغل روج ابارتير لو فير يعني كيفاش نروح روج للفير. دونك هنايا لو كولور بلو فير مثلا ان كو اقل من البلو فونسي اقل من البلو فونسي. دونك هذه شرحناها اون ديتاي في الكور نفس الاوردر تاع لي زاكسيون. قلنا بلي لا ريشيرش في العاده راح يكون ينتشر بنفس المقدار على راسين. دوك ما هنايا كاع عندنا ديفيرون دو كو راح شويه يتناقص لا ريشيرش في الكو اللي طالع هذا. في البدايه لا ريشيرش راح تكون كيما هكذا انسويت راح تكون كيما هكذا انسويت راح تنقص منا شويه في الجهه هذه كبر منا في الجهه هذه الطريقه هذه الطريقه هذه ما قال هكذا لا ريشيرش تروح منا في وين جاي البلو فونسي هذا. ما قال بلي الكود تاعهم طالع بصح اذا كان عندنا باغ اكزومبل اذا كان فرضنا بلي الكود تاعهم 2 بلو فونسي 2 بلو كلير 1 يعني كي نروح دو كاري منا نقدر نروح منا واحد يعني كيف ماشي معناها لا ريشيرش ما تروحش ما في الكو هذاك اللي طالع ما تروحش مثلا مره. دونك شكرا على الاستماع وفرصه اخرى ان شاء الله.